أهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات حل كتاب جيم تالتة ثانوي 2021. في الفيديو ده هنحل مع بعض جرامر يونت 10. بس قبل ما نبدأ نحل ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو انت عايز تكمل معانا الكتاب. يلا نبتدي مع بعض في أول جملة. بيقول لي صابر asked سامح how long he not employed at مؤمن's restaurant أو مؤمن restaurant. احنا اتفقنا في الريبورتد سبيتش ان احنا هنحول الجملة لأصلها عشان نعرف كانت عاملة ازاي وبعدين نرجعها reported أو نرجعها indirect. هنا نفس الفكرة بس مع السؤال كان أصله ايه؟ How long have you been employed أو have you been employed؟ هي ما تجيش غير كده عشان مبنية للمجهول. طيب في السؤال المضارع تام في الريبورتد هنعمله ايه؟ هنعمله ماضي تام، يبقى he had been. ماضي تام دي أول حاجة، وتاني حاجة نتأكد إن التركيبة هتقلب خبرية، هنبدأ ب he وبعدين المساعد أو الفعل. Mr. إبراهيم asked شاهد whether she not experience working with the children. نفس الفكرة، نرجعه الأصل whether ده سؤال بهل، فهيقول لها do you have experience؟ do you have ده مضارع، يبقى لما تحوله هتبقى whether she had الماضي من have. He asked me not the first time I had applied for a job at a hotel. هو سألني هل دي أول مرة تقدم على وظيفة في أوتيل؟ طيب الجملة دي أصلها كان هيبقى إيه لو أنا هعملها دايركت؟ هقول له is this your first time؟ لما تيجي تعمل السؤال ده indirect هتشيل is دي وتحط if أو whether، وبعدها بدل ما انت قلت is this هتبقى that was. تمام؟ فعندنا هنا if that was the first time I had been. The manager asked Tamer whether he not willing to work at weekends. المانجر بيسأل تامر في الدايركت وبيقول له are you willing؟ هل انت على استعداد انك تعمل كده؟ are you willing؟ يبقى whether he was willing لما تحول الفيرب to be في المضارع للماضي. Ala's mother asked her if not her some bread from the supermarket. طيب أنا عندي الجملة هنا reported، فالreported ده لا إما هيكون في الماضي، لو هتسألها هتقول لها هل جبتيلي فنرجعه إحنا الماضي تام، أو بتسألها ممكن تجيبيلي بها سؤال بهل برضو، ولما نحول ممكن تعملي كذا اللي هي في المستقبل دي للreported هتبقى would. طب مين اللي التركيبة المتاحة؟ لا إما أقول if she had got، لا إما أقول if she would get، دي اللي متاحة لأن التركيبات التانية تركيبتهم مش مظبوطة. طيب my boss wanted to know if I not a driving license. المدير بيسألني do you have a driving license في المضارع، يبقى if I had a driving license. She wanted to know how I know about working in another part of the country. لو ما بيسأل السؤال ده direct how do you feel about working؟ how do you feel أو how will you feel؟ لو انت لما تشتغل ساعتها هتحس بإيه؟ فعندنا ايه how I would feel موجودة بس مفيش how I felt. لو هي كانت مضارع تبقى ماضي بسيط how I felt، يبقى نختار how I would feel. Ali asked me how long I not working in Cairo. How long have you been working in Cairo؟ لما بيسأل فهحول how long I had been ماضي تام بدل المضارع التام. The boss wanted to know whether the applicant married. هل أنت متزوج؟ لا إما هنقول له are you married اللي يبقى ده في المضارع، لما تحولها يبقى either the applicant was بدل are was married. He was married. Hani was in Mansoura for 1 week. Siham asked him what he not there. كنت بتعمل ايه هناك او عملت ايه هناك، فلما بسأله what اقول له what have you been doing؟ كنت بتعمل ايه في المضارع التام. لما تيجي تنقلها يبقى what he had been doing في الماضي التام. تمام، احنا بنراعي حاجتين، بنراعي التركيبة تكون سليمة، الفاعل وبعدين الفعل،
وبنراعي ان احنا بنرجع لزمن ابعد. طيب هل does و is doing دول زمن ابعد؟ لا، دول مضارع، دول اول زمن، لازم ترجعهم لورا. طب هل المضارع التام ده زمن ابعد؟ لا، احنا ما خدناهوش ابعد لاي حاجة. احنا خدنا المضارع البسيط بيتحول لماضي بسيط، والمضارع التام بيتحول لماضي تام. يعني نمرة سي تعتبر اصل الجملة قبل التحويل، فما تنفعش. حسن wondered where the keys نقط. حسن عمال يسأل المفاتيح محطوطة فين، يعني حد حطها، فهو بيسأل عليها في الايه، بيقول المفاتيح اتحطت فين او محطوطة فين، فممكن نعملها ماضي تام، يبقى the keys had been put. وما تنسوش تحطوا او تختاروا اللي هي مبنية للمجهول، لان المفاتيح ما بتضعش نفسها او مش بتضع حاجة، هي بتتحط. طيب سهى مريم where she was going، فهي سألتها asked مريم. She asked her cousin where he نقط the experiment the previous day. نرجع the previous day دي كانت أصلها yesterday، فبتقول له where did you do the experiment last day مثلا، أو sorry yesterday، did تبقى had done، where he had done الماضي التام بدل الماضي البسيط. جمال asked عمر when نقط his homework. انت بيقول له انت خلصت واجبك امتى، او هتخلص واجبك امتى، انا معرفش. فلو هقول له انت خلصت هقول له when did you finish، لا اما when will you finish. تعال نشوف. لو did you finish هتتحول للماضي التام، لو will finish هتتحول ل would. فهنا when did ما ينفعش اصلا احط التركيبة دي. when he has finished ما تنفعش، ده المضارع التام والزمن لازم يرجع لورا. when he had finished تنفع. when would he لا، يبقى احنا السي بس هي اللي صح، وكان اصلها انت خلصت امتى في الماضي، فبالتالي عملها ماضي تام، وتتأكد ان التركيبة بقيت خبرية. طيب منى اسكت تامر how often your grandparents. اهم حاجة عندي في الجملة دي علامات التنصيص، لان انا كده اتأكدت ان الجملة تمشي دايركت. يعني ايه؟ يعني المساعد هيبقى قبل الفاعل، لان ده سؤال. يبقى how often do you visit، يعني قد ايه، كم مرة بتزور ال grandparents بتوعك. He asked me if I not reading the book he had lent me the week before. تعالوا نشوف. بيقول له هل استمتعت بقراية الكتاب اللي أنا سلفته لك الأسبوع اللي فات؟ فأنا لو بسأله هقول له have you enjoyed what I lent you، أو did you enjoy في الماضي، في الحالتين هيبقى ماضي تام. يبقى if I had finished أو had enjoyed، أنا مش عارف ليه بتعامل مع فعل enjoy، بس الفعل هنا عندنا ينهي finish. يبقى if I had finished reading the book. طيب أسامة asked شادي whether he not him carry the bags. whether he not him، هل هيساعده، يعني بسأله بقول له هل هتساعدني ان انا اشيل، او ممكن تساعدني. ففي المباشر اقول له can you help me، فيبقى لما تحول he could help اللي هي الماضي من كان. سامي asked سارة what she not by globalization. انت كان قصدك ايه بglobalization، الكلمة اللي عاملة زي الشتيمة دي؟ يبقى لو انا بسألها مباشرة بقولها what do you mean with، what do you mean with. لما تحول do you mean هتبقى meant ماضي بسيط، يبقى what she meant. سامي asked علياء where the precious stone. the precious معناها القيم والثمين، يعني حاجة ليها قيمة كبيرة، وستون يعني حجر، يعني ممكن زي الدايموند ما يعتبر حجر. المهم بيقول لها لقيتي فين الحجر ده، يعني where did you find. طيب ماضي بسيط اللي هي did يبقى او مضارع تام، حتى لو عايزين هتبقى في الحالتين الماضي بتاعهم ماضي تام، يبقى where she had found، لان احنا هنبدأ بشي. The interviewer asked the professor he had worked at any foreign universities. سأل البروفيسور هل اشتغل في أي جامعة بره قبل كده ولا لأ، يبقى whether اللي هي هل.
Could you tell me whether the train at the next station؟ هنا دي خدوا بالكم من التركيبات بتاعت could you tell me أو can you tell me أو I wanted to know اللي بيتكلم بنفسه. التركيبات دي بيجي بعدها تركيب خبري أو جملة خبرية، مش مساعد الأول، لأ الفعل الأول، ولكن ما بنعملش رجوع للزمن لورا لأن ده ما يعتبرش reported. نركز في الحتة دي. could you tell me ده واحد بيكلم واحد قدامه بس، ما فيش حاجة تتحول لورا ولا الزمن لورا. could you tell me whether يعني هل this train بيتوقف أو بيقف في المحطة اللي جاية، يبقى stops مضارع بسيط، لأن أنا هنا عندي مبدئيا بتكلم عن السكة بتاعة القطر، يعني القطر متعود يقف في المحطة دي ولا لأ، فده مضارع بسيط. وهنا ما عنديش تحويل أزمنة لورا لأن دي مش جملة reported. خلاص، يبقى whether this train stops. The interviewer asked the critic يعني الناقد، ماشي. where the author نشأ فين. لما بقول نشأ فين يعني أنا عمل حاجة في الماضي، نشأ في الماضي، يبقى هنرجعها الماضي الأبعد منها، يبقى the author had grown up. Osama asked me I could tell him about the date of the following meeting. ممكن تقولي على الميعاد بتاع الميتينج اللي جاي، فبيسألني can you tell me، فasked me if I could tell him. هل سؤال بهل. The boss asked علي what to complete the task in 2 hours only. عملت ايه عشان تخلص التاسك. What have you done؟ What have you done في المضارع التام، حولها يبقى what he had done. فينها سي، he had done. I asked him it was true that he had won the first medal. هل فعلا حقيقي انت كسبت الميدالية الأولى؟ يبقى whether أو if، فنختار whether نمرة B. I asked عمر if he not talk about his adventure in the forest the year before. فأنا طلبت من عمر يكلمني على الرحلة اللي هو عملها قبل كده، بس أنا طلبت منه في الحاضر، فبقول له can you talk about، ممكن تتكلم عن، يبقى if he could talk about الماضي من كان. The student not the teacher if he could explain the lesson again. سأل المدرس أو طلب منه إذا كان ممكن يعيد الشرح تاني. asked the teacher. He asked how old فاطمة when she had visited London. احنا لما اتكلمنا في الريبورتد قلنا ان لما يبقى في رابط زمنية بتاعت when و after و before والحاجات دي مع أزمنة الماضي، ما تحولش الجملة، ما تحولش الأزمنة، خلي الأزمنة زي ما هي عشان خاطر التركيبة ما تبصش. فهنا when she had visited كان عمرها كام، خليها ماضي بسيط عادي، يبقى how old فاطمة was. مش هقول how old فاطمة had been، هتبوظ المعنى خالص لأن كده يبقى عندك 2 ماضي تام في الجملة. طيب she wondered where I not at that moment. at that moment كان أصلها now، صح؟ فبتقول أنت فين أو أنت عايش فين الآن. where are you living now، صح؟ يبقى where I was living at that moment. My uncle wanted to know if not to study abroad to do my postgraduate studies. هل انت ناوي تدرس خارج البلاد عشان تكمل دراستك العليا؟ يعني will you study، يبقى if I would للتحويل بتاعها. She asked me which subject I not the following year. هي سألتني أي مادة سوف أدرسها السنة الجاية. the following year كان أصلها next year، وإحنا خدنا إن من الحاجات اللي بنستعملها للتعبير عن المستقبل المضارع المستمر، يبقى هي كانت بتقولي which subject are you studying next year، مضارع مستمر، فيبقى I was studying. التركيبة في الريبورت ده تبقى كده. He inquired if not well organized and qualified to get the job. هل أنت منظم
are you well organized؟ يبقى if I was well organized. The boss asked me why not the job. I answered because I liked working with people. ليه انت عايز الوظيفة؟ Why do you want this job؟ يبقى هو بيسألني في المضارع، يبقى why I wanted. ماشي. He asked me if not that his sister had been ill. هل انت عارف ان اختي كانت عيانة؟ يعني يبقى if did لأ، if I have known لأ لأن ده مضارع تام. if I knew تنفع ماضي بسيط. if I would know مش هقوله هل انت سوف تعرف ان اختي كانت عيانة، لا انا مش هسأل كده خالص طبعا، لكن هسأله هل انت كنت عارف او تعرف في الحاضر، يبقى if I knew. He wanted to know what not of his idea of building a new office. هو عايز يعرف أنا شايف إيه أو أنا رأيي إيه أو إحنا رأينا إيه. يبقى what we thought لأن هو بيسألنا what do you think في المباشر، لما تحولها يبقى we thought أو I thought في الماضي. أروى asked Dream what not the evening before. كان أصلها إيه؟ كنت بتعملي إيه امبارح؟ يبقى كان أصلها what were you doing last night مثلا أو last evening. هتحولها يبقى what she had been doing أو had done. لو أنت عملتي إيه امبارح، مش كنت بتعملي إيه امبارح عادي، يبقى she had done أو she had been doing، الاتنين ينفعوا. Hani asked Fadi whether to the museum the next day. Can you go to the museum tomorrow؟ يبقى whether he could go أو whether he would go، لو موجودة تنفع. عندنا اللي هي نمرة ايه هي الصح. The teacher inquired we had found the homework easy or difficult. لما تلاقي or رايح دماغك وتدور على whether على طول وما تدورش على if، يبقى whether we had found the homework difficult or easy. Hala wondered if not go to the park to enjoy ourselves. هي بتتساءل هل ممكن نروح الحديقة عشان نقضي وقت كويس ونتبسط؟ يبقى if we should أو we could، الاتنين ينفعوا. هنا الاتنين اقتراح يعني، ماشي مش يجب. رامي wanted to know where not go to university. بيسأل على هشام، بيشوف هشام راح الجامعة فين في أنهي بلد، يبقى where هشام would أو سوف يذهب. أنا هنا اخترت الأخيرة لأنها الوحيدة اللي تركيبتها سليمة، وعندي would الماضي من will، ما اختارش will اختار would. ومعنى الجملة أو كان أصل الجملة إن هو بيتكلم هشام where will you go to the university، زي ما احنا نسألكم كده آخر السنة دي إن شاء الله رايحين الجامعة فين في أنهي بلد في المستقبل. أحمد wondered what منير at that moment. At that moment كان أصلها now. What are you studying now؟ يبقى what منير was studying then أو at that moment. Sammy asked the librarian if not one of John Milton's poems. ممكن أستلف واحدة من قصائد معرفش مين، يبقى can I borrow، يبقى if he could borrow. The teacher wanted to know who not me with my homework. مين اللي ساعدك في الواجب؟ Who helped you with your homework؟ لما بيسألني في المباشر سألني في الماضي، يبقى أنا هحولها who had أو who had helped me with my homework. خدوا بالكم من حاجة هنا، بعد who ما جاش فاعل، ما اخترتش الأولى. ليه؟ الحتة دي مهمة جدا جدا، لأن أنا هنا في جملتي بسأل عن الفاعل. ركزوا معايا، مش أنا بقول له مين اللي ساعدك، أنا بسأله بقول له who helped you. السؤال كده في المباشر مين اللي ساعدك، ما بحطش ليه مساعد وفاعل، لأن أنا بسأل عن الفاعل. يعني لما بسأل مثلا إمتى أحمد خرج، بقول when did أحمد leave، صح؟ استعملت when أداة الاستفهام فعل المساعد، والفاعل استعملته عادي. لكن لما أكون أنا بسأل عن الفاعل مش هينفع أكتبه في السؤال، صح؟ لازم أشيله.
مادام هشيل الفاعل من السؤال فالتركيبة بتاعت السؤال مع هو بتختلف، بتبقى من غير مساعد. who helped you، who brought the book، مين اللي جاب الكتاب. who bought، مين اللي اشترى the goods، البضائع. تمام، مفيش مساعد وفاعل لان ما عنديش فاعل. طيب جملة زي كده او سؤال زي ده مفهوش فاعل في المباشر، هتيجي انت تحوله لاندايركت هتحط له فاعل؟ ما انت لا، برضه لازم ما تحولتلوش فاعل، هتلاقي نفسك بتسيبه زي ما هو. كل اللي انت هتعمله بدل ما هو ماضي بسيط هتعمله ماضي تام، لكن مفيش فواعل. يبقى هو had helped بس من غير هي، ولا هي قبل ولا هي بعد. اتفقنا وفهمنا ليه؟ طيب I not أسامة what I had done before going to the interview. سألت أسامة عملت إيه. what أو لأ، خدوا بالكم هنا what I had done، ماشي، وأنا اللي بكلم أسامة عملت إيه قبل الذهاب للانترفيو. فأنا هنا ما بسألوش، أنا هنا بقول له I told أسامة what I had done. ليه أنا اخترت هنا told ورجعت في كلامي من إن أنا بقول بسأله؟ لأن لقيت الفاعل هو أنا اللي بسأل أو أنا اللي بتكلم، وأنا برضو اللي الكلام عليا، أنا عملت كذا. فأنا مش هسأل أسامة أقول له بالذمة يا أسامة قول لي أنا عملت إيه قبل ما أروح الانترفيو. لأ، أنا هقول له بص أنا عملت كذا وكذا وكذا قبل الانترفيو، هحكي له. يبقى I told، أنا قلت له. I wanted to know how much. حلو، أنا دخلت محل بقول له how much does the car cost. how much does the car cost أو how much is the car، دي صيغة ودي صيغة. فأنا بسأله عن السعر باستخدام cost، بسأله في المضارع. فلما تيجي تحولها هتقول how much the car، والماضي من cost. surprisingly الماضي من cost برضو، التصريف الثالث برضو cost. فيبقى how much the car cost ده صيغة ال reported من الجملة، وده كده ماضي بسيط. خلاص. could you kindly tell me where. could you kindly دي خد بالك انت كده مش reported، انت كده جملتك عادية خالص مش reported. وبس كل الفكرة انك هتحولها بدل ما هي صيغة سؤال هتبقى صيغة جملة خبرية. يبقى could you tell me where the manager is، مش was. where the manager is، لانك مفيش داعي انك تحوله لزمن ابعد، ده مش reported. do you know what نقط. هل انت عارف، برضو زي اللي فوقيها بالظبط، ده مش reported. هل انت عارف خطة علي ايه؟ طيب هل اقول what علي's plan is for the weekend، ولا علي's plan for the weekend has، ولا علي's plan for the weekend is؟ طبعا انا ما قريتش نمرة بي خالص، النمرة دي هي الصح. علي's plan for the weekend كده على بعضها وبعدين is. تمام. كان اصلها ايه لو انا مش هقوله do you know، هسأل السؤال مباشرة هقول ايه what is علي's plan for the weekend، صح؟ لما هغير التركيبة من سؤال لصيغة مباشر او صيغة جملة خبرية سوري، هروح احط is كده. تمام. طبعا استبعدت نمرة بي لانها تركيبة سؤال فما تنفعش. وصلت؟ ماشي. She asked him what not doing since he left school. كنت بتعمل ايه من ساعة ما سبت السكول؟ يبقى what he had been doing، واتكلمنا عشان كان اصلها مضارع تام وبقيت ماضي تام. He wanted to know where his laptop. انت حطيت اللابتوب بتاعي فين؟ يبقى انا بسأله في الماضي لو هي مباشر، يبقى where he had put. he had put. I asked Mr. Khaled how many pounds the day before. انت كسبت كام امبارح؟ يبقى انا بسأله عن اللي عمله امبارح، يبقى how many pounds he had earned، هنحوله الماضي تاني. أحمد asked me where the day before. رحت فين ليلة امبارح أو يوم امبارح أو yesterday. يبقى where did you go مباشر، يبقى where I had gone the day before. أمجد asked حسام when he not his homework. هتعمل امتى واجبك أو عملت امتى واجبك، أنا معرفش. when he will غلط، would تنفع،
has غلط does غلط، لا إما would do لا إما had done، هما دول اللي كانوا ينفعوا. The teacher asked أحمد all the way on foot. هل أنت جيت الطريق كله على رجلك؟ أو هل أنت بتيجي الطريق كله على رجلك اسمه إيه ده؟ في المضارع. يبقى هحوله أقول asked أحمد would لأ، if did لأ، if he came تنفع، if does he came لأ. if he came كان أصلها إيه؟ مش هل انت اتيت، لا بسأله هل انت بتيجي، يعني العادة بتاعتك يعني، فكان بيسأله do you come في المضارع البسيط، فلما تتحول يبقى الماضي البسيط he came. The teacher asks، الله أول مرة تيجي asks، خدوا بالكم فعل القول مضارع، إذا أنت مش هتحول أزمنة لورا. asks her where has been where been، يبقى أنت هنا هتخليها مضارع تام عادي مش ماضي تام، يبقى where she has been. متنساش she هتتقدم، يعني أنت هتقدم الصيغة أو هتغير الصيغة، ولكن الزمن مش هترجعه لورا لأن فعل القول أو فعل السؤال هنا مضارع. I asked نورا what not doing at 9 in the kitchen. كنت بتعملي ايه امبارح الساعة 9 بالليل في المطبخ؟ فأنا بسألها على الماضي، يبقى هقول what she had been doing، هتحولها الماضي ده. He asked me whether not there before. هل رحت هناك قبل كده؟ فهو بيسألني أنا في الماضي، فأنا هحولها الماضي الأبعد، يبقى whether I had gone there before. كده خلصت الدرس بتاعنا والوحدة بتاعتنا. يا رب تكون reported question كده بقى أسهل. زي ما احنا اتفقنا قبل كده، وفي المرة دي تحاول ترجع السؤال لأصله أو تعرف كان أصله إيه علشان وانت تختار مظبوط. وكده تمام، الوحدة بتاعتنا خلصت وزي الفل. ان شاء الله الوحدة اللي جاية فهنكمل reported برضه، وهنتكلم عن reported quiz reported suggestion وadvice والحاجات دي، فلما نوصل لها ان شاء الله. الفيديو اللي جاي هيبقى ال open general exercise على يونت 9 و10، عشان خاطر الناس اللي بتسأل عليه هما بيبقى كل يونتين بنعمل الفيديو بتاع ال open general. اشوفكم على خير.